السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم عدنان التعليم من قناة عدنان التعليم. كنتمنى لكم فرجة ممتعة مع هذه الفقرة من درس. Alors السلام عليكم. Donc اختارينا في ال TD ديال مسيو بوعجة، donc لان المقترحات بزاف فكنحاولوا اننا ناخذ من كل استاذ، كناخذ من عندو la part في الدرس ولا la partie ديال الدرس او la partie ديال ال cours. Alors donc عندنا هاد النهاية هادي، donc كان هذا l'exercice numéro 2. Alors كانت عندنا النهاية بحال هكا. Alors ملي كنكون مثلا هكا كنفكر فاش في الظرف المرافق. Alors طبعا الظرف المرافق ها هو كما شفنا في ال bac، donc la racine de a moins b كيعطينا، كنضرب الفوق والتحت العكس ديالها، يعني هنا الاشارة plus، هذا هو المرافق ديالو فوق والتحت. من بعد كيبقى عندي هنا داكشي اللي داخل من ال racine و هنا داكشي اللي داخل من ال racine. Donc نمشيو نطبقو على هاد المثال هذا اللي عندنا. Alors la limite quand x tend vers moins l'infini، إلا عوضنا مباشرة كتعطينا forme indéterminée، donc حيت عندنا moins مع plus donc هي plus، la racine تاع plus كتعطينا هي plus l'infini، donc هنا عطانا شحال؟ Plus l'infini. Alors moins مع moins هي plus، donc l'infini soit كنزيد عليها ولا كنقص عليها كتعطيني l'infini بالإشارة ديالها، soit كانت plus كتبقى plus، ولا كانت moins كتبقى moins. Donc عطانا واحد زائد plus l'infini plus l'infini مع moins صافي moins l'infini، donc طحنا في شكل غير محدد ولا forme indéterminée. Alors انا شنو غندير؟ غنمشي عاوتاني نضرب الفوق، نحاول نحيدها طبعا بالظرف المرافق، بالتالي خصني نضرب الفوق والتحت فاش في المرافق ديالها. Donc تقريبا التالي ساهل ماشي صعيب. حنا بوسعنا اننا نبقاو نبارطاجيو، ولكن الوقت كيلعب دور، donc لان شوية عندي انا الوقت عامر، كنحب انني نوصل بزاف mais لا غالب. Alors هنا عندي غيبقى عندي داكشي اللي داخل racine، هنا الا كانت ناقص كنحاول ندير واحد القوس باش كنحمي واحد الاشارة، لان عندي هنا المجموع الا كنت عندي واحد ناقص x sur moins x plus un ناقص x. Alors نمشيو عاوتاني نكملوها، c'est la limite quand x tend vers moins l'infini. Donc voilà عندك الناقص، عندك الناقص كتقلب داكشي كامل، يعني كتولي moins un plus x. Sur moins x plus un moins x. Alors غنحيد هادي مع هادي اختزال لان عددها متقابله، بقى عندي ناقص واحد. Alors هنا غنمشي نعوض، طبعا هادشي اللي غنديرو ديرو حتى في الوسخ ما تكتبوش لل prof. Alors هنا عندنا عطانا الفوق c'est moins un، الا جيت عوضت هنا moins مع هاد moins كتعطيني هي plus، donc غيولي عندي هنا plus l'infini، voilà هنا plus l'infini في الاولى. Alors الا جيت عوضت عاوتاني donc ب moins l'infini، ديما كتكون x tend vers moins l'infini كنعوض x moins l'infini، الا عوضت moins مع moins كتعطيني هي plus، كما قلنا قبيلة l'infini نزيد عليها ونقص عليها كتعطيني حتى هي plus l'infini، اذا plus l'infini plus l'infini كتعطيني هي plus l'infini. Clair. Donc كما قلت هادشي اللي مهضر حاول ما تكتبوش لل prof عندك. Alors عندنا عدد على l'infini، donc ن rappelle عندنا عدد على l'infini كيعطينا شحال؟ كيعطينا صفر. اذا هنا واحد على plus l'infini غيعطيني شحال؟ غيعطيني صفر. اذا النهاية ديالنا خرجت صفر. Alors النهاية الثانية كان عطانا f x كتساوي ln de x زائد racine de x، x زائد واحد en x plus في l'infini. Alors donc هنا شنو خصنا نديرو الشباب؟ Alors الا عوضنا مباشرة كتعطينا شكل غير محدد من النوع، الا عوضت هنا في الفوق كتعطيني هي plus l'infini، ومن تحت كتعطيني هي plus l'infini، donc انا في شكل غير محدد ولا forme indéterminée. Donc شنو غندير هنا؟ Alors هنا دائما كتكون عندك l'infini على l'infini كنفكر فاش في التعميل باش ن éliminer واحد في هاد الجوج. Donc هنا نعملو باش نعملو ب x، لان كنلاحظ هي العامل المشترك الفوق والتحت، c'est bon. Donc مشينا معاه. Alors غنمشي نعمل دا وسط من ln، فغادي يعطينا هادشي واش هو ln voilà x عامل. الا عملت هنا ب x كيبقى عندي العدد واحد، كيبقى عندي واحد زائد donc racine de x sur x على x واحد زائد واحد على x. Clair غنختزل بواحد x مع x مشات. Alors مازال عندي شي غير محدد على المستوى، اذا كنفكر بواحد اللعبة. Donc x عندي هي la racine de x le tout au carré، donc غنجي نغومبلاسيها في هاد البلاصة هادي ونختزل عاوتاني. عندنا ln de 1 moins. Donc إلا جينا هنا donc غير في الوسخ غتعطيني شحال؟ Donc أنا عندي واحد وأنا عندي جوج، غتصبح هي واحد على la racine de x، يعني هي واحد على la racine de x sur un sur x. Donc كنعرفو واحد rappel عاوتاني أن عدد على l'infini soit plus ولا moins كيعطينا هو zéro. Donc هنا عوض، donc un plus un sur نعوض plus l'infini غيعطينا هو واحد على جوج ضرب plus l'infini، donc هو zéro. Donc واحد على plus l'infini أيضا zéro. اش غيبقى عندي؟ غيبقى عندي ln de واحد على واحد اللي هو ln de واحد، وكنا كنعرفو أن ln de واحد كيساوي هو شحال؟ Zéro. Alors النهاية التالية، كان عطانا الدالة وقلنا نحسبو limite quand x tend vers moins l'infini. Donc إلا عوضنا نيشان، donc إلا جينا نعوضو donc في الوسخ غتعطينا x tend vers جوج، إذا كتعطينا هي جوج زائد جوج ناقص جوج. Donc جوج زائد جوج هي racine de ربعة، إذا رجع ربعة هو جوج، ناقص جوج كتعطينا هو شحال؟ Zéro. لتحت جوج au carré هي ربعة، ناقص جوج ناقص جوج. Alors هادشي كامل شحال عطانا؟ تا هو zéro. هنا عندي شي غير محدد، donc كنفكر فاش يكون عندي ال racine و x يؤول لعدد، donc كنطبق المرافق. Donc هنا غنطبق المرافق تاع كل وحدة في هاد الفوق، لأن عندي racine الفوق و racine لتحت، خصني نضرب في المرافق الفوق و التحت. Donc وحدة غنستخدم فيها القاعدة التالية، donc la racine de a moins b، كنضرب الفوق و التحت في ال racine. Donc يمكن لكم تشوفوا الحلقات ديال les limites اللي كنا درنا في قناة عدنان تاعي. Alors donc هنا الا كان عندي نفس القضيه بحال اللي كنا درنا قبيله في l'exemple الاولى، كنضرب فوق لتحت. Donc الا كان عندي هنا racine، donc داكشي اللي وسط من ال racine كيبقى هنا، ما كانش عندو ال racine كيترفع au carré كما قلت لكم قبيله. Alors بالتالي donc هنا نطبقو على هاد المثال هذا اللي عندنا x زائد جوج ناقص جوج. Alors هنا غنضرب نتا فيه الفوق والتحت، غنجي مباشرة هنا. Donc هنا شنو عندي؟ Racine، إذا عطاني هي x زائد جوج، متفقين؟ هذا ما عندوش racine، إذا هي جوج au carré على la racine de x زائد جوج زائد جوج. Alors كتعطيني شحال؟ هي x زائد جوج ناقص أربعة على racine de x زائد جوج زائد جوج، وبالتالي غتبقى ليا شحال؟ غتبقى ليا هي x ناقص جوج على la racine de x زائد جوج زائد جوج. Alors c'est bon. Donc هذا المرافق الاولاني، متفقين الشباب؟ يعني هذا يلا درت المرافق ديال البسط، خصني ندير المرافق تاع هذا تا هو. Alors هنا غنستخدم واحد القاعده اخرى في الرياضيات كتقول لي هي racine de a كتعطيني هي a sur la racine de a، يعني عندنا la racine de x carré ناقص x ناقص جوج. Donc une fois كنضرب في المرافق ديال هذا اللي درنا قبل، كنجي نحطو مباشرة الا كان في البسط. Alors بحال هذا اش غادي يعطينا؟ غادي يعطينا هو x carré ناقص x ناقص جوج على la racine x carré ناقص x ناقص جوج. Alors حتى هذا تا شنو غندير ليه؟ غنجي نحطو، ولكن غنحطو بالمقلوب، يعني غادي يولي في، لان هاد الجذر اللي عندي كان في المقام، اذا هنا هادشي خصني نشقلبو. Clair؟ اذا خصني نضرب فاش، اسمحوا لي نمحي واحد شويه. Alors donc كما قلنا خصني نضرب في هذا. Alors هنا غيجي هذا في البسط والاخر غيجي فين اللي بقى ليا في المقام. Alors le problème اللي هو كاين اشنا هو، يعني هنا دائما كنضربو في المرافق كنحاولوا من بعد نختزلو بشي حاجه، متفقين؟ Alors شنو غندير انا؟ غنبدل هاد البلايص، donc soit كنقولو a في b في الرياضيات، soit b fois a، الا كنا donc هو عباره على جداءات. غنبدل البلايص تاع هذا، غتجي x ناقص جوج على x carré ناقص x ناقص جوج. Donc بغيت ندير واحد اللعبه، donc comme ça باش نفسرها لكم مزيان. هنا غيبقى عندي ال racine de x carré ناقص x ناقص جوج، يعني ضربت هذا في هذا ما درت والو، هادو اللي غيتشونجاو، يعني غادي يعطينا واش هو racine de x زائد جوج، يعني ما درت والو. Alors هنا سيدي problème، حيت مازال عندي شك غير محدد على المستوى هذا. الا عوضت جوج ناقص جوج هي zéro، مشات كلشي zéro. الا عوضت هنا ايضا غادي يعطيني صفر، صفر في هادشي غادي يعطيني كله zéro. Alors شنو غندير هنا؟ غندير طريقة ديال التعميل، يا إما لا قسمة الأقليدية أو طريقة تحل في delta، donc c'est ainsi de suite. كنا عطيتنا طريقة بسيطة جدا. وسمحوا لي اليوم الشرح حش مسخسخ شوية، ما داز نهار شوية فرحان. Alors كنجي هنا، donc une fois عوض كيعطيني صفر فوق وصفر تحت. شنو كندير؟ كنجي هنا كنشوف العدد اللي قدام x au carré، donc العدد هو واحد، اذا كندير واحد x. Alors كنجي لاخر رقم اللي هو هذا، الاشارة ديالته كنقسموه على العكس، هذا عكس الاشارة، يعني كيعطينا هو اش؟ C'est ناقص جوج على ناقص جوج، donc كتعطينا شحال؟ C'est un، وكنزيدو كيمشي هذا مع هذا اختزال، بالتالي غنعوض داكشي اللي بقى ليا. Alors يلا مشينا نعوضو باثنان، donc اثنان au carré عطانا هي، donc عاوتاني في الوسخ هادشي غنديرو ليه في الوسخ، donc هو ربعة عطانا هي ربعة، donc جوج au carré هي ربعة ناقص جوج ناقص واحد على جوج زائد واحد كتعطيني شحال؟ هي تلاتة. Alors هادشي غيعطينا هو صفر على تلاتة اللي هو شحال؟ اللي هو zéro، وهي ال résultat. Alors عطانا النهاية الموالية اللي في ناقص واحد، إذا غنمشي نعوضو، عطنا ناقص واحد على puissance تلاتة، عطنا من بعد ناقص واحد. Alors هنا عندنا ناقص x، نعوضها بناقص واحد على، donc هنا ناقص واحد au carré زائد تلاتة في ناقص واحد زائد جوج. Alors هنا عطينا شحال؟ C'est ناقص واحد حيت عدد فردي، ناقص واحد زائد جوج، من بعد عطينا شحال؟ هي zéro. لتحت إلا جيت عوضت عاوتاني عطينا هي واحد، هنا عدد، donc عندنا عدد فردي donc تعطي ناقص واحد، هنا عدد زوجي عطينا هي واحد. Alors هنا ناقص تلاتة زائد جوج، حتى إلا عوضنا عطينا شحال؟ صفر. إذا كاين واحد التقنية في الرياضيات، إذا كنا في دالة جذرية و x يؤول إلى عدد، فمباشرة كندير هاد اللعبة هاد x ناقص a على x ناقص a، وكنشوف هادشي فاش مضروب وهادشي تا هو فاش مضروب. Alors في هاد l'exemple شكون هو a؟ هذا عندنا هو ناقص واحد. إلا اش خصني ندير؟ خصني ندير x ناقص ناقص واحد، غتصبح هي زائد واحد من فوق ولتحت. Alors هنا عندي معادلة من درجة ثالثة ولا حد حدودية ولا polynôme من درجة degré trois، يعني حدودية من درجة ثالثة. Donc شنو غندير؟ يعني كاين عندنا مضروب في شي حاجة، donc هنا x au carré تا هي، يعني أن هاد العجب هاد اللي تحت مضروب في شي حاجة، donc هادشي اللي تحت ساهل أنني نلقاه كما قلنا قبيلة. هنا إلا كان عندك العدد هو واحد، كنحط هنا واحد x. كيفاش كنلقى العدد اللي غنزيد عليه؟ ساهلة، كنشد الأخراني moins العكس تاع الإشارة تاع هذا اللي هو واحد، donc كيعطيني هو جوج، نزيدها هنا، donc هادي خرجات. Alors هادي كيفاش غنخرجها؟ هادي ميمكنش نطبق الطريقة هادي، donc ندير la division euclidienne. إذا هنا خصنا نديرو قسمة أوقليدية، donc كيفاش غندير لها؟ Donc قسمة أوقليدية عندي كناخد جوج ضد جوج. Alors كنشد x أس تلاتة، دائما هادي الأولاني كنقسمها على x، donc كتعطيني شحال؟ C'est x carré. كنجي نحطها هنا، une fois كنحطها هنا كنجي هنا كن l'inverse الإشارة ديال هذا، يعني عكس الإشارة ديالو، كنعاود عاوتاني نضرب هذا في هذا، كتعطيني هي x au carré. كنشوف موجب في سالب كيعطينا عدد موجب، العكس ديالو كناخد ديما العكس ديالو عدد سالب. x أس تلاتة ناقص x أس تلاتة كتعطيني هي zéro. Alors هذا ميمكنش يتحسب مع هذا لأن في ال degré ما ملاقينش، إذا غنزيدو حداه، يعني عطينا ناقص x au carré زائد x. نفس الطريقة عاوتاني غنمشي نقسم x au carré هاد الأولاني هذا على x، donc غادي يعطيني اش؟ غادي يعطيني هو x. غنجي نحطها هنا، donc نفس الطريقة كما قلنا قبيلة، une fois كنحط كنعكس، donc هنا عطينا واحد في x هي x، donc مع زائد في زائد كتعطينا هي زائد، العكس ديالها هي ناقص. عندنا واحد الخطأ عندنا، donc لأن كنا قسمنا على ناقص x au carré، donc عطانا moins x، إذا هنا عندنا شباب moins x. Alors غتعطينا هي moins x، العكس ديالها هنا غنضرب واحد في x، donc عطانا moins x، العكس ديالها هي زائد x. Alors هنا غيعطينا هاد العدد المتقابلة مشاو، x زائد x هي جوج x plus deux. نفس الطريقة عاوتاني عندنا جوج x قسمة x، مشات هادي مع الاختزال كتعطينا هي جوج. Alors غنجي نحط هاديك جوج هنا، نفس الوتيرة عاوتاني ناقص جوج x، جوج fois واحد كتعطينا هي جوج، العكس تاع الإشارة هي ناقص. Alors صفر صفر، لأن داكشي ça marche. Donc إلا شدينا مثلا 12 قسمناها على 6 كتعطينا شحال؟ c'est جوج. إذا نضرب 6 في جوج كتعطيني شحال؟ هي 12. بمعنى ضربت هذا في هذا غادي يعطيني هاد العدد اللي عندي. Donc نفس القضية، إلا بغينا هاد العدد اللي كاين هنا اشنو غندير؟ غنضرب هذا في هذا باش نحصل على هاد العدد اللي عندي هنا. يعني هنا عندي اش؟ عندي x au carré ناقص x زائد جوج. متفقين الشباب؟ مشات هادي مع الاختزال، نقوم بالتعويض المباشر. لو نعوضها تعطينا هي ناقص واحد au carré، donc هي واحد. التعويض في الوسط، donc ناقص مع ناقص donc هي زائد واحد زائد جوج. Alors لتحت تعطينا ناقص واحد زائد جوج. Alors شحال غيعطينا الفوق؟ غادي يعطينا هو ربعة على واحد. Donc خارج النهاية هو ربعة. Donc كان هذا هو نهاية ال TD. Donc سمحوا لي بزاف حيت اليوم انا عيان بزاف، داكشي علاش ما كانش الشرح في المستوى. ان شاء الله الرحمن الرحيم في ال TD، في التصحيح ديال البقية ديال ال TD يكون ان شاء الله مزيان. شكرا على الاستماع ديالكم، كان معكم عدنان تعليم قناة. وصلنا للاخر ديال الحلقه. Donc كيفاش ديروا باش تلقاو جميع الدروس؟ لان بزاف ديال الطلبة والتلاميذ كيقولك بغينا الدرس ديال فلان وما لقيتوش. Donc انا غنوريكم كيفاش ديروا ليه. Donc غندخلوا اول حاجة لهذا ال site ديال يوتيوب. Donc غنطابي هنا، غنطابي عدنان تعليم comme ça، غادي يعطيني مجموعة ديال الخيارات. كنمشي لهاد الرمز اللي هو رمز القناة، كنوريك على عدنان تعليم. Donc بالتالي كاين باطق عليا هاد الصفحة هادي. Alors كنخلي الرئيسية مقاطع فيديوهات، كنمشي لقوائم التشغيل الا بغيتي فيديوهات بشكل جد مرتب. Alors هنا كندخل قوائم التشغيل اولا غتلقاها playlist. Alors هنا غنلقى جميع الفيديوهات، يعني الدروس تقريبا ملخصين اللي هما كاينين في عندنا التعليم مجموعين. بحال مثلا بغيت statistiques descriptives، donc كندخل على statistiques descriptives، voilà كيعطيني من l'épisode الاولى حتى l'épisode السابع اللي حنا دايرين واحد الساعة. فمثلا انا بغيت donc كنوريك على l'épisode اللي بغيت كنتفرج فيها، donc صاي كطلع عندي. Donc بالتالي غيبقاو خدامين ومتابعين، وغادي يحسن الترتيب باش الناس اللي كتقلب. وباش يوصلك اخر الفيديوهات ما كنبوبليو، خصك تابونا معنا في la chaîne ديالنا في يوتيوب، يعني تضغط على اشتراك او abonner او subscribe في يوتيوب. بالتالي هنا غتولي مشترك معنا. Donc الا كانت عندك l'application ديال يوتيوب في التليفون، يا ريت انك تدخل ال compte الشخصي ديالك باش دائما يبقى دائما يوصلك اخر ما كيبوبلي عندنا التعليم. Donc كان هذا يعني الطريقة ديال البحث. كنتمنى ان الفقرة تكون نالت الاعجاب ديالكم وفهمتوها مزيان، وشكرا على التتبع والاستماع ديالكم. كان معكم عدنان تعليم قناة.